مساء الخير أعزائي المشاهدين، وأهلا وسهلا بيكم. حلقة جديدة من برنامج سكرين شوت. النهاردة أنا سعيدة جدا بلقائي بيكم، وطبعا أحب أقول في البداية كل سنة ومصر بخير وسلام، ودايما طبعا مصر كلها تحت قيادة السيد عبد الفتاح السيسي والجيش المصري، وكلنا بنقول لهم كل سنة هم طيبين. بمناسبة عيد الشرطة، ودايما ستظل مصر آمنة، شعبها آمن وطيب، والشعب المصري كله بيدعي للسيد الرئيس، ومن كتر حبهم فيه طبعا بسبب الخيرات والحاجات الكتيرة اللي عملها لنا. واحنا طبعا عارفين، يعني مش هتكلم، يعني انا هقول حاجة صغيرة جدا، ابسط حاجة، ويمكن احنا ده يعني لمسينها قوي كاسكندرانية. هقول هو موضوع بشاير الخير اللي غير فيه معالم اسكندرية، وغير فيه منطقة تعتبر منطقة المحمودية وكرموز وغطى العنب، غير فيها تغيير كلي وجزئي، أصبحت بانوراما بالنسبة لإسكندرية. فعشان كده بنقول الشعب المصري كله، ويعني المجموعة كمان بتوع أهالي إسكندرية كلهم سعداء جدا، أن أصبحت المناطق العشوائية بقت لها بيوت، وبيوت مكملة بكل الأجهزة وبكل الأماكن الجميلة اللي موجودة هناك والخدمات اللي موجودة واللي بيقدموها. فطبعا احنا بنشكر السيد الرئيس، وبنشكر جميع القيادات اللي قامت وساعدت في هذه الانشاءات الموجودة، وبنقول لهم برضو وبنقول لهم كل سنة وحضراتكم طيبين. وبمناسبة عيد الشرطة، احنا عندنا اهداء جميل جدا، نتمنى ان هو ينال اعجاب السيد الرئيس والقيادات اللي موجودة عندنا، حبا فيهم وحبا في مصر، وده بمناسبة عيد الشرطة. أتمنى أن ينال إعجابكم الفيديو اللي هتشوفوه دلوقتي. الفيديو ده مهدى من طالب اسمه فارس هريدي، هو اللي كاتب الكلمات والأداء بتاعه، وطبعا هو شخصية جميلة جدا. نتمنى أن هذا الإهداء ينال إعجابكم، وبنقول تاني كل سنة ومصر بخير ومصر بأمان، وسيادة الرئيس دايما معانا واحنا معاه قلبا وقالبا، وجميع القيادات معانا واحنا معاها برضو قلبا وقالبا، وكل سنة وهم طيبين ومصر طيبة. بمناسبة الشرطة، طبعا احنا هنعرض الفيديو، وبعد ما يخلص الفيديو هنقول لكم على المفاجأة اللي معانا. نتفرج على الفيديو. مصر دي كلمة كبيرة، بجيشها وبقيادتها، بشعبها وبنيلها وحوادثها الكتيرة. صدق اللي قال مصر جميلة، خليك فاكر مصر جميلة وناسها أصيلة، مصر كالعادة عظيمة. والله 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 لن نسمح لحد يهد البلد دي بشهدائها وحضارتها القديمة. سكوت يحل في بلاد وانا بلدي ما يسكت حسها، واراضي تموت في بلاد وانا ارضي محد يمسها. تسافر ناس تهاجم ناس، وانا حارس ارضي بحبها. نرجع بالزمن مع الماضي، في يوم الثورة كانش حد راضي، جالنا رئيس عظيم اسمه السيسي. ما تسمعوش كلام حد غير انا، راجل لا بكدب ولا بلف وادور ولا ليا مصلحه غير بلدي، بلدي بس. غير انه رئيسي راجل عادل، يهاب العالم وكلمته سيف ملهاش مجادل، قائد شجاع اسد واقف وسط الضباع. قسما بالله اللي هيقرب لها لا اشيله من فوق وش الارض. هو ده سبع السباق، والشعب المصري القوي دايما نستحمل القوي. تحيا مصر، تحيا من كل ناحية، بالصناعة بالزراعة بالتجارة بالحضارة، تحيا مصر
شديدة قوية في كل عصر. تحيا مصر يا سادة، مصر اللي دايما ولادة شهداء وأبطال بزيادة. في بلدي كان حميها، بلدي جيشها خير ما فيها. في صوت طلق عيار تقيل دخوي على الحدود. في بلد ما ترضى الظلم، دي بلدي أصل ودم. ما قادر أوفي جميلكو يا خيرات الجنود. تلاقي ناس تخاف قالوا ده التعب شديد. أخويا قال ملهاش غير ابنها يحميها. تلاقي الكل شاف أخويا مات شهيد. قالوا عليه ده بطل، فحلفت أكمل المسيرة ونرجع تاني ونقول مش قلتلكم مصر جميلة. ونرجع تاني ونقول مش قلتلكم.